فلاون تنميرت نولنا في العرضية تنميرتي مصرية تنميرتي الجورنال دو تيشي دونك اسمي هو ملحة فاطمة جرمون je suis de Barbacha j'ai 25 ans je suis comédienne et animatrice commissaire du festival d'art de rue à Touja et aujourd'hui je suis ici à Tichy voilà donc un petit de l'arcade affiché c'est خدمة déjà ضايني avec la troupe Afera donc sinon on est amis des bons amis donc نندك نكاينين نبغى غادي نخدم كرا لقديش داكور دونك اكن يتعلم ذاك الكوليكتيف اركور هي يد اكن يون وهيل المند يون وانسا يسعى نزل مقرن دي ثمتي القبايل جو بونس كو سنمتيكل يناير 1971 لو كوليكتيف ايني يديسيديد يوكني غادي يخدم كرا لقديشات غادي لينا كايني دي سينما انتيشيا دونك اهيل اون ا انفيتي كالكوز ارتيست اسنيني يعطيكم الصحه ريم إثيغالينا دي تيزيوزو مثلا رزان ضرور ناسني غنسوفي سوان دونك on va faire quelques dessins murales en même temps on va décorer inchallah l'extérieur du cinéma هي غادي لي à partir يلا à partir وسايا وغادي تكمل الميدانيه داس 12 دونك اهيل واس 12 inchallah donc on a décidé نخدم des différentes expositions en même temps on va ramener la peinture murale تكمل le jour J et aussi les artistes Ilan le collectif Aïné vraiment خدمنا كاين une jam session اتلدين toute la journée كرا وين يبغانا دياس اديرو تيزليتينوس غادي يخدم لنا القديش يبغى دونك سي سا داشو نخدم اساي دونك تصبحيت وسايني لي زارتيستي ديال زنا غربونا روحنا ولا مكان ندا راه خدمن ندير ديسينين ندير رسمون كاينين دونك ولا ميم طون كماسينا سايني ويت ضرني يليون ديك السن داش يخدم حديث نيتوايي اذا كنت ولا بليك امكانني شويه الا يوسخ دونك جمعني كي الوسخني على انت كغيون ومكان او ميم طون ضرني سي انا دفكن اذم العالي يمكنني كماسين تشبيح عندك اكسيا ليكيب يتنين on a décidé de faire quelques décorations sur les boîtes de conserve en fait c'est recyclage وي ضرني ولينا كان قبتني خدم ندير غيرلاند avec multicolores pour décorer cinéma انتيشي دونك از كضرني هذيك من القديشه ياكي les dessins et tout même avec le recyclage même كذا لانتظر لا فايسيتني ناثين زمر از كان غداسنت لي زيدي وكنا نخدمين vu que c'est un collectif hyper actif voilà donc نمشي ولا donc c'est le premier jour عندي نجمعي كل دينا donc c'était vraiment زعما كانت فاهمه كاين لومبيونس ني تالمون ديجا شغل 3 مقادره يا رانور الا وقصرني يا رانا غاوي دويه على دويه شتي دا شويه خدمت بينا واش هويت وي كس دويه كساي دونك سي فريمون تلا لومبيونس ني شغل ونبغى لا ميم نروح كسينا شغل يلحق الوقت ندا الا قيا لي ونزين غادي نروح غادي نجمع سا خميس ممكن على نبغى مازال نبغى نقيم دينا اي اوسي سكو جي ايمي اسميلانت دي سينين هي اليوم زينه دا شويه يخدم تالمون اوتوماتيكمون تاع داين سين لايف هذه تو دونك اشاك فوا تحبس حد يسقس حد يبري دي فوتو حد يتغي ما يستغل يبغى باسكو بوتيت راثي ولا الحاجه تجديد ظني اون بليس دو سا Niki Téché, je la connais par ses artistes, la Hivarich, c'est des artistes, il aime bien et tout. Donc c'est une ville artistique ou quoi. Ainsi doucen donc نجمع عند أزوح ذي فقايوث أزوح كبرباشون la Sidi Aish et bien sûr Téché. دونك اولي ونتقرا غادي نير ثنمير يعطيكم الصحه يشراوني غيعاونن يشراوني ضيف كان افوس لا معاونه يشراوي ضيف كان زين الكونفيونس اكن من لاس الكوليكتيفين غادي نير ثنمير لي كوميرسون دو تيشي لو مير دو تيشي ainsi que l'association bouge ta ville ضيف كان فريمون افوس المعاونه اي اوسي غادي نير ثنمير لي اسوسياسيون ديال زانا سيارون اساكي
ايزولان يدي لنا كاينه فريمون سنينا نعطيكم صحه بغي غادي نغدغني يوين دغني لديا غد فيغورينوس حكيم بغي غادي نعطيك صحه دغني اكو داكني لاني كلدان بالكوليكتيف يليون سيسميس باسكو نعتبن ومازال دغنا نعتبن كما ذكرنا الصباح ثم متكشمنا ليك لا خمس من ميدين هذا العشاء حشي يسنن نودر دونك داني نودني سنيني غاعطيكم صحه جو فولي سنينير لينيرجيا الى قاتي لي دايما ماشي كان ليفينمون ان شاء الله لي زيفينمون داني ديسدول اي غادي نفهمي وين يديونا هذايا في شيء وداكني داني كان دانزي داني الكونفيونس ولكن هذه يا راسن سنينير يناير مربوح يناير سعديه ان شاء الله شاكاس كاس غادي تف بخير ويدي تفك يدون لي زيفينمون ويدا هي فوالا. Donc, dessin et peinture, Hossein Hassan de la wilaya de Tizi Ouzou, âgé de 32 ans. Ses frères jumeaux ont un talent artistique, ou plutôt un don pour le dessin et la peinture. Donc, parlez-nous de votre parcours artistique. زلفلون حسن تيزي وزو نتواسيف في جدة ديسيناتور ارتيست بانتر جوست داكسي فدير مي نزير فدير لا بانتور شويه نتاميليوري نتكمل ونحبس على واللي غانا سكوي ديزيسبيرين نغسكوي قالت يفتشل نورمال قالي نسوفري مالغري ولاش لي مويان ولاش شو لا مي الحمد لله لا نويا لا لعبه لا ربي نخدم صافونسي الزلف اللون حسين عيد شعلل تيزي وزو لا دايرة أثواسيف لو فيلاج تيجموني دورجين كرا غد قولي فولو بون ان شاء الله سنصولاك السلام جوستومون دي لوكازيون ياكي je suis artiste danseur, je fais du break dance, je suis un b-boy. Ça, depuis 2007, je suis vers la danse. Le break dance, je suis vers participer dans des tournois nationaux, c'est comme Red Bull. Je participe à plusieurs événements qui bien sûr malgré les événements pour la danse, mais toujours actif, toujours toujours c'est le qu'il y a. Pour l'instant ça va. Donc, أمثلة ميداني تلحقت على الديسان واحد لا بانتور كثرة تخدم من الطرافاي كسين دير نوان دو فرير جيمو ملاقاند dans un art commun. Oui, justement, la question qui vraiment se poser, c'est déjà ça fait l'année, puisque déjà c'est des jumeaux. Il est déjà comme un danseur, il est parce que toujours الزمان طونك لي جيمو الزمان ليسا شويه الحاجه ساعتين كاينين كساعين كسا مالغري توجور يوني سويفي الشمانين ساباريك وليونا نجيك سويفي بريد نينس كاين نخدم نتا سبيسياليست ديال الديسان كاين سبيسياليست ديال لا دونس بصح لي فيستيفال دي كوين نظن نسبارتيسيبي كان مالك خديم نخدم كان شغل الا وانجي زمرا تساونا نخدمو انصومبل سي ميو كاين خير لا ندي مومون ما يلي كاين سويفي الشغل وما يلا غادي نبدا اون باراليل غادي ليفينمون يعني انا الدومين نوار نروح سويفي الشغل ونسالي كمل الشغل مي توجور يبدا لونيون ديال انا توجور نخدم توجور نسويفي نسمياون كثاون هذا الدومين نس نتسامى يزمريا ون ديجا بسيكولوجيكمون ديال الدومين نو اياون بون الله يبارك ديجا سي لوكازيون عندي دو تاع الشغل كاع ثاني مع
يسأل لا شونس يهضر فلاسن جوستومون شكراك وكذا كارديان فيتينار ذاكية مالحة كل لي مون برك الملان نازيم فؤاد ضماسي كتيني أكل مثلا أثنى شكراك لي صرف فرحتنا الخوالون أسنيني الضايري ينايا لكم ربح إن شاء الله قبل دياوض مالا دايني أنا تمثل تبوا الساقي ضاير الساقي كني نفذا شوية أنا ساكتيفي ديجا بور ان بون ديماراج اما كي صافي ديريف انا اللي يكمل فورميدابل ان بون ديماراج نخدم كني لها نوفا بلي اين كني بالك اين كنا صاد لي بونسي لي تزوار سينو بالك هادي طرا كافي نورمال دراك النظام الحمد لله كلشي راس دير وقت كلشي لا اين دوموندين الله يبارك لي جاناكي تساون انت ويا يتيريد يختار خير المؤمنين او ميم طون كني نساكتيفي نخدم الشغل نخدم لي طابلو نخدم لي زيدي غيهوان بيان عجبنتي الغاشي لي زيدي شغل جانا غلي بال نخدم اي نبغى يكتر خير نسن الغاشي ولا انا جديد باسكو جي روماركي بلي لان العباد بالك سوي الكيران ولا انا عندي سيناتور نسولي لي طابلو نسولي مي ساكيت لا شونس الله يبارك الكاس مطوط ندير دان حبس دي والي غادي يسقسي غادي ينادي الحاجة تجري تورسن ياك طول المونتو هادي ساعة ما داك الشيشة مشطوحة هادي ساعة اون ايدي في الديسان اون ايدي في التياتر اون ايدي في نظام غتصابونسين كون كويني لهم باسكو تلا اون شونس غالية سنديني سني زدات نسن زدات ولا نسن الوغ ديجا لو بايا كي خدمن الجروب هاكي غادي انفيتين يسوا طا 600 زاج مقار يجبد داك لا سوسيتي ماشي غير نكون ديال انفيتي ناخذ كيتشن الضواير يجبد داك ولا يجبد داك الموفمون ديال الكواتيا كنسن نمياون داك اللي الله يبارك لي جاتني صحابي خدمنا كي فولونتاريا تحفنا كسينما الله يبارك تبدل الداير تبدل وذم سانسيرمون الله يبارك مام الا يون لو بوان ثاني يصفرح مليح مليح إني يديون داكي نتيشي أكي قاسي بور لا بروميير فوا دوبوي دي زاني هياكي أين جمال غاشي زاد السينما كي فوالا سي ان بليزير تالمو إلا ذا اليوم نظن من بعد تولد أحيانا يغال دير حاجة اللي تقيم الفاميليا تزهور تصوير جديد فريمون سي ان بليزير الحاجة أصفر يعطيكم الصحة عزمتنا حسين واحد حسن ديوسان سي لا ولاية نتيزي وزوم اون توكا ثمورت نعاك من لا غنقلا ضيت مثلا مادام تعيش كيون وكال او نيني ثنمرت نوني دي ريبونديني لينيسياتيف تخدم الكوليكتيف اركور عندها تقداش تمثلنا ملحة واحد يمثلنا نزيم واحد لي زاديرونسون de l'exécutif انسان ainsi que les associations qui ont participé de près ou de loin بالك ينسهو صحني سي لو كوليكتيف دي سيتويان لي سيتويان دي تاسن سور بلاص قدش ندينا ذا غندي دينا كساسوا الفولونتاريا نيتواياج كساسوا باش يكزرن كومون سباس لاكتيفيتي لو ديسان اي بانتور دينا او نيفو لا سال دو سينما de l'extérieur دونك نسلم تعدي لاكسيون هنا كصحة واحد لهنا يوغا با دو بروبليم ني واحد البروتوكول سانيتير ني واحد ان شاء الله امين ان شاء الله عليا ديكني ان شاء الله ميرنا دونك في كثار الدولة نكاريس بغا نتجم كساسوا يمزداغ نتغيوان تنتيشي نيغ يمزداغ لا كابيلي نيغ الجيري وإذا كان دي تحسيسا جوستومون بون سنينا كنملان ياك لا ولاية بجاية نعرق ذلك الملان ينايا لا مربوح ينايا لا سعدي ان شاء الله ينايا لا قايب بدرو كلشي ان شاء الله او يوفانا ولا جديدا ولا عيني الهنا لا تمسمية اسنينا ذاني مزداغن بجاية لا ولاية دو بجاية تاكي سواطاس لي جانا كي تاكتيفين تولا تيشي لي جانا كيوني تاكتيفين يخدمن واحد السن ولا شدا شاكمل أكنيك زمان بنادم يزمان ان سيرتان طون غادي فاتيك غادي يحبس الوغ باش كنا غادي يحبس كي تجبد غادي تسكراب تكمل ندي سينا تميا وانم صافي دير الزمن من بعد ديال نويس ثلاثة الزمن كثار الوغ يلقى المياوان
إلا كنمياون إلا كتصاون وا أطاونا سليدين أطاونا صوم صروفنا أطاونا لوزرغاس وشو ليسونسيال تصاونا باش كنا دوكرن أتوغا كابيليز دوكر جوستومون ان شاء الله افوز ديك فوز ان شاء الله يا ربي تقبل الشغل هاكي ان شاء الله تسيرين اون فورس ان شاء الله يا لا فيستيفال يا ليفينمون ان شاء الله ان شاء الله ثاني ميرسي ونيكون وثاني ميرسي في لانفيتاسيون ماسي سي طري جونتي يا مون امي تنمرتي كيمتنا حسين دونك اسنفك لا بارولي مثنا حسن من تسان ديف كوالي سانكار باش وي السلام ثاني ميرث نون ونديريني ثاني ميرث نون في العروضاكي خاطر لا شونس هو كنا نونكوراجي ويا يالنا فونكوراجي ما يالنا نسيوريني إن بغات نسيور بالك سيونا كاكي تاع خانون الوغ ديني زوينه في لاسوسياسيون اركوريك في نحال زربي لي جناكي مالحه نازم فؤاد ويا ورسين غادي اسمو نسمي لانو جالسنا هي وتسكان خدمنا كل الله يبارك سانا كل فولونتي مي حنا الله يبارك فايمات جالسن تيسدو مع ربي ان شاء الله ولا ثن مشي مبيعسنا مشيان الحمد لله يا ربي اصفر حظني راسن ديجا اصفر حلفه ايماني وحلفه الحاجه عزيز الصح ذيني لهنا سنتيسدو مع ربي خاطر تسالي كل لاباز تايماتينا تمياوانن وتشنيفن وتمزعفن وتمسخيقين نورمال تيبورتين اسالو فيها فني داخل من ولين دا ساونا ساندا ذاريسكي اسلومي واريتومي خدمن شغل نكون فرانتي الله يبارك لنا صحه ربي سي هاد الحاجه يوني قتيوالي ان شاء الله غادي يسلو مع ربي ثقمات ان شاء الله نكون اذا نقرا يسن طول طون ماد سيولي نقرا يسن نقبل بلا مزقاتنا ذاتنا مغاين كشيني كيوفق ربي ماشي كيف تعاون ذاك كيسولا ماشي تعاون والله يبارك تخدم الشغل كي نقول هذا الحال وين الصح وين يخدم يديك في جايث لاكابيلي اون جينيرال الجيري بغي غادي مايلا ومش لايف الشعب يوكنا ذي يمغور يوكنا ذي ينجح هذا بونسي لا قضي غادي السين هذي فهم هذي سايني لهان كوليس هذي تواليني لهان هذي سلام سايني لهان يشبه بلاويس ولا شوي ثنيف واش تقول نصح ما الا ينكوراجي ثم الا ملا غتزون لاندي فرا إنا يدور زيد ينكوراجي اجماع ولا شما كشف انا شتني يدينا ورزيدن ما يسوسم ياوني ما يسوسم ولد انتقال ياوني مي إلها لونكوراجمون إلها يونا ديفكا إنو ميك زمال أقلا غالمياون هكا وكنا نفدد وكنا قبالة فددن خاطر باش تفدد تيلي قبايلي تفددن القبايلة دوغان مزيك نسن إلا قتيلي فيمات إلا لي جانا ميكا ذاك كراس يعني ثني خدمن إيكلا وانشتاقي سيار ذاك تسلطا قبايلي تسلط أورغانيزين حاجة تفكير تصلط لا ميوزيك القبايلة تسلط لي بياس تياتر تسلط الحوايج توالي خدمن ذا وين ذا شي مشطاح لي جون خدمنا في قبايلي في الله يبارك لنا صحابي دونك إلا قد ينكوراجي ونسيرون مايل ميم ويكي حبسن بلوكين يمقران نروحن ويقال تيقفنا حبسن دونك سندت الحو يونا اللي تخمم العقل كين عرفك ربي العقل ثاني ميرث نون بالك كترى في اللون المسلاي مي اللي نفعلنا عيال كليه تجي غاونا كل هنا تنمرتي كيمثنا حسن تنمرتي كيمثنا الحسين يناير أمر بوحة سعدين ذيك اللي قبيلية نيك اللي مزيغني